سلطان مغربي تحدى العثمانيين، تمسك باستقلالية بلاده ورفض رهنها للأغراب، فانتقم منه سليمان القانوني بالغدر والخداع، وعلق رأسه على باب قلعة القسطنطينية لأيام ليأخذ ابنه بثأره في معركة وادي اللبن. إليكم قصة السلطان السعدي أبو عبد الله الشيخ. حكم محمد بن عبد الرحمن السعدي المغرب بين عامي 1540 و 1557 وقضى على الوطاسيين. بداية كان وزيرا في عهد أخيه قبل أن ينقلب عليه وينفرد بالسلطة تماما، لكن فاس آنذاك كانت ما تزال خاضعة لبني وطاس، فقرر أبو عبد الله السيطرة عليها والقضاء على حكمهم فيها، وبالفعل تمكن من ذلك رغم المساعدة الكبيرة التي منحها العثمانيون للوطاسيين في حربهم مع السعديين، فاستولى على فاس وأنهى بذلك عهد بني وطاس الذين أقروا التبعية للسلطان العثماني سليمان القانوني آنذاك، وكانوا يخطبون باسمه على المنابر ويدعون له. وحين علم السلطان العثماني بسيطرة السعديين على فاس حاول استمالتهم إلى جانبه وكسب ولائهم، فأرسل رسالة إلى أبي عبد الله الشيخ يهنئه بالنصر، وفي خطابه طلب إليه أن يدعو له على منابر المغرب ويخطب باسمه كما كان يفعل الوطاسيون من قبل، الطلب الذي لم يستسغه السلطان المغربي آنذاك، فغضب وصرخ بوجه الرسول وأخبره بأنه سيرد على سلطانه في وقت آخر، واصفا سليمان القانوني بسلطان القوارب، وطرد الرسول الذي خرج مذعورا خائفا ونقل ما حصل معه للسلطان العثماني. انتقام غادر. أبو عبد الله السعدي أكد برده على رسول سليمان القانوني استقلال بلاده وعدم ولائه للعثمانيين، وكان يتوقع ردا عنيفا منهم، لكن لم يخطر بباله أبدا أن يأتي هذا الرد غدرا، ففي القسطنطينية بدأت تحاك خيوط الرد الغادر، وبدل أن يواجه سليمان القانوني السلطان السعدي برجال وعتاد أشار عليه المقربون منه باستخدام الخديعة والمكر، وقد استشار في خديعته تلك صالح الكاهية كبير عساكر السلطان السعدي، إذ وعده بالمال والمناصب في حال دله على طريقة مثلى للقضاء على الشيء، وأشار عليه بخطة استغل بها حمية السلطان السعدي، إذ أرسل وفدا من رجالاته دخلوا فاس على أنهم تجار أتراك، حتى وصلوا إلى صالح الكاهية الذي لقنهم ماذا يفعلون، فدخلوا على أبي عبد الله الشيخ واستجاروا به على أنهم فارون من بطش سليمان القانوني، ودعم صالح الكاهية قصتهم وحث السلطان على إجارتهم، وأوهمه أن هؤلاء سيكونون عونا له في تحقيق حلمه بالسيطرة على الجزائر. بالفعل أكرم أبو عبد الله الوفد ومدهم بالخيل والسلاح، وأظهروا من جهتهم الولاء والطاعة العمياء له، فكسبوا ثقته ووده، وحين اطمأنوا أن حيلتهم انطلت عليه تماما وقلبه اطمأن لهم، وبات يخرج معهم في استطلاعاته الليلية ويأتمنهم على حياته، انفردوا به ذات طلعة في جبل الدرن، فدخلوا خيمته ليلا وضربوا عنقه وفصلوا رأسه عن جسده، ثم حملوا الرأس في كيس وتوجهوا به إلى القسطنطينية، إلى أن سلموه لسليمان القانوني الذي أمر بوضعه في شبكة نحاسية وأن يعلق على باب قلعته، حيث بقي لأيام حتى شفع لديه ولداه عبد الملك المعتصم وأحمد المنصور، فأنزل الرأس ودفناه. الابن سر أبي. بعد أن اطمأن سليمان القانوني أنه تخلص من السلطان الذي أبى الانحناء له ونجح بالغدر والحيلة من القضاء عليه بطريقة بشعة، أراد بسط سيطرته على المغرب الذي خضع لحكم ابن أبي عبد الله الشيخ أبو محمد عبد الله الغالب، فأوعز إلى حاكم الجزائر حسن بن خير الدين باشا التركي لقيادة حملة مكثفة للقضاء على حكم السعديين، لكنهم فوجئوا بأن السلطان السعدي الجديد ليس أقل صلابة وشجاعة من والده، فقد تجهز للقائهم جيدا وكان على أتم الاستعداد لمواجهتهم، وانتقم منهم شر انتقام في معركة وادي اللبن قرب أسوار فاس، مثبتا لهم أن وفاة والده لا تعني أن يخضع المغرب لهم، ومنتقما منهم على قتل والده، الانتقام المشرف الذي لم يكن بالحيلة والغدر والخداع، بل بمواجهة شجاعة متكافئة. فما رأيك بتصرف سليمان القانوني مع أبي عبد الله الشيخ؟
وهل ينتقم الرجال بالمواجهة والقتال أم بالخديعة والمكر؟